ايه ده؟ ايه يا امي في ايه اللي انت بتعمليه على الصبح ده؟ ايه ده؟ ايه القرف ده؟ ايه يا زفت انت في ايه؟ مش عاجبك ان انا بروق على الصبح ولا ايه؟ مش كفايه الزريبه اللي انت قاعد فيها دي؟ وفي حد اصلا ينظف دلوقتي؟ دلوقتي ايه يا معرف ان انت كل ده نوم؟ الساعه بقى 7 الصبح هتنام لغايه انت يخرب بيتك. اصلا الساعه بقى 7 في يوم ملك انت بتعمل الساعه 7 بتعظيم قوي كده ليه؟ حاسين ان انت بتقولي قوم احنا بقينا العصر. امي والنبي عايزه انام. ايه ده يا زرت دي ايه؟ انت مش شايفني نايمه؟